السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. إذا كما تلاحظون حبيت باش كي أوضح لكم الأمور فيما يخص هذه القناة وكما وأستكمل معكم السلسلة التي بدأتها معكم. إذا سأدخل إلى كروم جوجل. هنا سأدخل إلى كروم جوجل لأتأكد هل أرجع لي الدولار أم لا، هل الأدسنس يعمل أم لا. إذا انتظروا معي. إذا تشاهدون لحظة من فضلكم. إذا كما تشاهدون هو الدولار أصبح لا مونيتيزاسيون يتعمل الآن. لا مونيتيزاسيون يعني هي تعمل. شاهدوا عندما تكون عندك هذه العلامة ولك هاد الفيديوهات هادو تفعلوا من عندي. شاهدون لأن هنا بالخطأ ضغطت على هاد فلتر. قالوا لي بأن ليس هناك هذه المسألة ليس فيها أن حقوق، ليس لدي فيديوهات فيهم حقوق، أو أن هذا الفيديو ليس فيه حقوق صاحب أو منشئ المحتوى. إذا تشاهدون هناك بعض الفيديوهات هي بالأخضر، فيها الدولار بالأخضر، وهناك بعض الفيديوهات ليس فيها الدولار بالأخضر. إذا ندخل إلى الدولار كي نشاهد ماذا فعله هنا عندما تم قبول القناة. تشاهدون إذا هنا أعطوني هنا option de monétisation, publicité de vidéo. Les annonceurs peuvent diffuser des annonces sur vos vidéos à condition que celles-ci respectent nos consignes relatives au contenu adapté aux annonceurs. قال لك هنايا في هاد الإشارة هذه publicité فيديو بأن هاد لي زانسور المستشهرين يقدروا ينشروا الإعلانات في الفيديوهات نتاوعك ما داموا يحترموا يحترموا لي كونسين، يحترموا الاستشارة أو التوصيات اللي قمنا بها. بيسنا سيبر لي فان بوف اشوتي دي برودوي. هنا هاديك لي فان الناس يقدروا يشريو شي منتوج ديال لاشين ديالك بور انتيغري افيك فو لور دي ديفيزيون اون ديريكت. يقدروا يشريو شي سلعة من عندك ديريكت. بروميير انسيكو مثلا في إطار التجربة الجديدة ديال تحديث الخط. parmi les fonctionnalités سيبر شات سيبر ستيكر. سيبر شات سيبر ستيكر. إذا سندخل إلى هنا. جاي لي ميساج سيبر شات سيبر ستيكر. ما هذه سيبر شات les messages super chat et les super stickers sont des moyens de monétiser. هادو واحد الوسائل ديال عفوا هادو وسائل votre chaîne le programme partenaire YouTube. ces fonctionnalités permettent أن هاد لي مويان هاد الوسائل هادي تسمح لي سبيكتاتور المشاهدين لشراء الرسائل في الشات qui se démarque des autres et dans certains cas en haut d'un flex de chat en savoir de plus précis d'éligibilité et sur manière d'activité.
remarque, il est possible de cette fonctionnalité ne soit pas disponible dans les expériences supervision en YouTube. إذن هي هذه voir les messages super chat. ندخلوا لها، هي هذه كما تشاهدون. voir les messages super chat sticker ajoutés. Les messages super chat et les super stickers apparaissent en couleur dans Flex déjà. Lorsque le spectateur effectue un chat, sa photo de profil pour rester en haut du Flex pendant un laps de temps qui dépend du moment de l'achat. يعني أن هذيك الصورة ديالو كتبقى معلقة الفوق. Plus le moment est important, plus le message super chat et le super sticker restent longtemps en haut de Flex déjà. Vous pouvez consulter tous les achats de messages super chat de super sticker effectués au cours des 30 dernières journées de l'adresse. يعني هي l'adresse ديالهم اللي بغيتي تدخل مثلا. consulter les achats, accéder à la page studio YouTube. يعني إلا بغيتي تفعل هاد التقنية هادي ديال هاد السوبر شات، يعني ستوديو يوتيوب كوم بور كونيكت، يعني كتدخل لهاد ستوديو يوتيوب، من بعد dans le menu de gauche cliquez sur monétisation. Dans le menu situé au haut des tableaux au bord principal cliquez sur produit super. كاينه واحد غتدخلو غتكليكيو sur produit super. Vous pouvez consulter les derniers achats de la section votre activité super chat et super sticker. Pour consulter les informations concernant tous les achats, cliquez sur tout afficher. Modérer les messages super chat et les super stickers. على أي حنا غير ناخدو معلومات، دونك غادي نرجعو. أنا مبغيتش ندخل دابا هاد السوبر شات، ماشي ما لحد الآن نقدر نديرها نقدر منديرهاش، ماشي موقتاناش شوية مزيان. إذا غنصبرو شوية. بيبليسيتي فيديو. كاين هنا سيبر، كاين هنا غوسورس يعني غوسورس assistant, كاين sous formulation de YouTube créateur. Ce qu'il faut savoir, règles de monétisation des chaînes, conseils relatifs au contenu adapté aux annonceurs. هنايا كاين souscription. Les femmes peuvent devenir membres de votre chaîne et souscrire un abonnement mensuel pour bénéficier d'avantages spéciaux que vous proposez. لنا هادشي مع هادي مسائل اللي بغيتي تاخدها. هنا كاين لي زانونس هما eligibility aux annonceurs. il semble que vous هنا كاين عندي واحد كتبها بالحمر كتشوفوها هي، قالك il semble que vous ayez commis des erreurs pour les vidéos récentes. قالك هنايا قالك نشتبه في كونكم يعني لديكم أخطاء عندما تنشرون بعض الفيديوهات. il semble que vous ayez commis des erreurs lorsque vous avez évalué، يعني ملي كتيفاليي vos vidéos par rapport à nos consignes relatives، يعني هناك أخطاء ملي كنشرو هادوك الفيديوهات. si vos évaluations sont précisées, nous nous servons pour déterminer si vos vidéos est adaptée aux annonceurs. En savoir plus غنديرو حنا afficher les évaluations. على أيين هي هادي، هذا فعلا كاين هادشي اللي قالوه. قالك au cours، قالك في مسيرة 90 يوم أخيرة يوتيوب يعني رصد 3 ديال لي فيديو انتغانت دو كاتيجوري اس، يعني هاد الاس الصفراء راك تشوفوها، هاد الاس الصفراء شتي الدولار الاصفر، الدولار الاصفر يعني ان في اي لحظه غيحيدوا لك الدولار ويحيدوا او يحيدوا لك annonce limitée. vous n'avez attribué la même évaluation à aucun de ces vidéos lorsque vos évaluations sont correctes. Nous nous en servons pour déterminer à vos vidéos sont adaptées aux annonces. يعني ان هاد كيعطيك فاش مثلا غندخلو غنوريكم كيفاش غديروا باش ما تطيحوش هاد المشكل هذا.
قالك votre niveau de précision tient compte de 3 فيديو سيبريم، يعني انا مسحت 3 الفيديوهات بسبب هذا المشكل. يعني عاطيني لا دات مبغاش ندخل له، هنا عاطيني votre évaluation 7 colonne indique que votre évaluation par rapport à nos consignes relatifs au contenu adapté aux annonceurs. نجيني هنايا عاطيني عاوتاني 7 annonce indique، يعني تشير إلى نتيجة الامتحان أو نتيجة التجربة manuelle automatique de YouTube. Si vous êtes en désaccord avec les résultats, vous pouvez demander un examen manuel و contacter votre responsable. قالك مثلا إلا كنتي شاك في شي حاجة كدير واحد هادي ايفالياسيون، كدير واحد ليكزامان، يعني كدير واحد ليكزامان الفيديو. Cette colonne indique que si l'examen a été effectué manuellement, le système automatisé de اليوتيوب. هنا اكسيون، كنشوفو هاد اكسيون. انا كنحاول نعطيكم يعني باش منطيحوش في المشكل، نعرفو المشكل منين جانا. Cette colonne indique les actions disponibles، يعني هاد الاكسيون كتعطيك les actions disponibles، وغندخل وغنفعل الدولار مع شي فيديو، غنشوف واش غاديين يديرو، ونوريكم كيفاش غادي نتفاعلوا الدولار ان شاء الله. على ايين اذا خصني نخرج باش نرجع، نحيد هادي. دونك غنشوف سوسكريبسيون. اذا سوسكريبسيون جينيري لي ريفوني مونسيال غراس او سوسكريبسيون. زعما تجمع هذاك يعني هذاك المردود الشهري ديالك بفضل سوسكريبسيون، يعني ديكوفري لي تيطاب سويفون. قالك vos fins payent pour obtenir des avantages exclusifs et vous générez des revenus supplémentaires. Le spectateur voit le bouton rejoindre pour la page de votre chaîne de votre، يعني هنا الا بغيتي تدخل وتجمع هادوك، يعني هادي واحد الامكانيه ديال انك تجمع هادوك الدولارات ديالك فهاد على حسب ما قالوا. و سبيكتاتور يعني غوجواندر، كتدخل غوجواندر هي غتدخل لهاد الباج هادي de vos vidéos et offrez à votre fin des badges، يعني كتاخد واحد البادج كيعطيولك اي ايموجي exclusif ainsi qu'un accès d'autres avantages créés par vos soins pour les différents niveaux de prix. Vous recevez 70 de revenus net. هادشي ما انا بالنسبه لي ما تيهمنيش. لا برودوي سيبير، يعني شنو هاد البرودوي سيبير؟ سيبير شات، هادي هي سيبير شات اي سيبير ستيكر. offre vous fin de nouvelles façons de communiquer avec vous. Générez vos revenus supplémentaires grâce à vos diffusions en direct et à vos premières. يعني هادي فيها السيبير شات، يعني لو دير السيبير شات تفعيل ديال السيبير شات. Si les fonctionnalités super chat et super sticker sont activées, vos spectateurs peuvent acheter des messages. يعني كاين ناس يقدروا يشريو هادوك الميساج ديال لي شات بهاد سيبر شات et les autocollants spéciaux pour se démarrer et attirer vos attentes lorsque vous diffusez votre contenu. En savoir plus, manage super chat and super sticker. Super chat and super sticker are way to monetize your channel throughout the YouTube partner program. This المهم على ايين هنايا هادي واحد لابليكاسيون انا كنحاول نقدر نديرها، نقدر منديرهاش، يعني نقدر ربما نقدر نديرها. هاد السيبر شات الناس بزاف دايرينها وكيستافدو منها، يعني كتستافد من الدولار ديالها. على ايين بسم الله ما شاء الله ساقوم بها. هي هادي اون كومونس برودوي مليون. اذا هنا نقرا هاد المعلومات كلهم. كونديسيون هنا j'ai les précontenus en cliquant sur j'accepte ici. les certifiés avoir l'autorisation nécessaire pour énergie. هنا قالك الا قريتي هاد المعلومات هادو avoir autorisé nécessaire pour engager la responsabilité de l'entité nommée CDC et j'accepte les conditions de contact
sachez que si vous avez moins de 18 ans vous devez demander à un parent. وإذا كان مثلا عندك إذا هنا غتقرا هاد المعلومات هما اللي هما باللغة الإنجليزية. هادو هما يعني لي كلوز تسمح لك باش دير هاد السيبرشات. ولكن هنا كيقولك هما خاصك تكون فهمتيني. هنايا هادو كيعطوك هادي نوم كومبلي اوبليغاتوار، يعني خاصك تهنا الاسم ديالك، ولكن نوم كومبلي اوبليغاتوار، ادريس اوبليغاتوار. يعني هنايا انا ما بغيتش انا غادي نفعلها ولكن ماشي دابا، من بعد ان شاء الله. اذا هنا ملي كتقرا هادشي كتضغط على هذا جي، يعني كتكليك ولا كتكوشي على هاد الكادر هذا باش كيتاكسبتي لك هذاك السيبر شات، لانه الناس كيشريو الميساجات وكيقدروا يعاونوك فهمتي بالدولار. دونك على ايين انا غادي نحيد، حيت انا اصلا ما غاديش نديرها دابا، نقدر نفعلها فيما بعد. هذه هي برودوي سيبر ياك. اذا غادي نرجع هنا هاد كتسمى برودوي سيبر. اذا خصني نرجع دابا باش نوريكم كيفاش غنفعل الدولار واشنو غيعطيوني. اذا غادي نرجع هنا ندخل الى الفيديوهات، تشوف شي فيديو اللي ما ينفعش في الدولار مثلا. ندخل هنا، اذا غندخل هذا الدولار ديزاكتيفي. اذا هنا ساقوم بتفعيله، اي اقوم هكذا، هذه يعني اوتوماتيكمون ساقوم ب سويفون التالي. هنايا هذا هو المشكل، يقول لي سوي فيجيلون. il semble que vous ayez commis des erreurs lorsque vous avez rempli ce questionnaire pour plusieurs de vos précédentes vidéos. على أي هنا قالوا لي si vous remplissez ce questionnaire correctement à chaque mise en ligne, nous pourrons nous baser sur vos évaluations pour déterminer si vos vidéos respectent كما تشاهدون les consignes relatifs au contenu adapté aux annonceurs. Vous pourrez monétiser vos vidéos plus rapidement, générer davantage de revenus et passer moins de temps de demander l'examen de vos contenus. يعني انه اي حاجه في الشك يعني كدوموندي ليكزامان ديال هاد الفيديو هذا الا شكيتي لو كونتيني لو تيتر ديسكريبسيون او لي مو كلي دو فوتر فيديو كونتيني. قالك هنايا لو تيتر العنوان والوصف وكلمات المفتاحيه دو فوتر كونتين دو لان لي زيليمون سويفونت، يعني هاد العناصر لا لونغاج inapproprié. Continue réservé aux adultes، يعني ان هذا يعني خاص بالزادلت البالغين. مثلا كومبورتمون بروبو، يعني السلوك المتعلق على حسب يعني لي كاركتير سيكسيال. تعرفوا شنو هو سيكسيال؟ كونتوني فيلمي استوار دامور او بازي او نو. حنا ما عندناش هذا الفيلم هذا. ديسكسيون تغيت اكسبيريونس سيكسيال، يعني هادشي كتطلق داكشي ما عندنا ما ندير بيه. بواترين ديتيي اي نيدي كومبليت اكسيس سيكسيال. انا دونك هذا ما كنطلعش. فيولونس هنايا فيولونس سيتياسيون مونطون، يعني هنا الفيولونس يعني العنف. كونتيني شوكون، شي حاجه اللي هي يعني غير ملائمه. اكت دونجورو، واش كاين ولا مكايناش؟ هادشي مكاينش. كونتيني لي او دروغ ريكرياتيف نو. كونتيني هينو اي دي غراندون، يعني هنايا فيه الكراهيه. واش هاد المحتوى فيه الكراهيه؟ هنا واش هاد فيه السلاح والنار ايفالياسيون سونسيبل، يعني فيه الحساسيه. يعني سي جي كونت، يعني ان هاد جميعهم ما عنديش فيهم هاد المشكل. اذا اوكان كونتوني نو ادابتي او زانونسور.
ندير هادي لان ما عنديش انا حتى شي حاجه من هاد يعني من هاد لي زيليمون اللي عطاوني هما. دونك هنايا راهم عطاوني votre évaluation globale pour cette vidéo contenu adapté aux annonceurs source de revenus auquel les vidéos et annonces يوتيوب. يعني هاد يعني هو مقبول في هاد الإليجيبل في لي زانونس في اليوتيوب بروميير et autres revenus YouTube vente de produits par exemple évalue votre. إذا هنايا ensuite en savoir plus. إذا هانتوما كتشاهدو افيشي لي فيديو. دونك انا غندخل هنايا. اذا غندير انفويي. دونك انا هاد المعلومات كلشي مقتنع بها غادي ندير انفويي هاد الفيديو هذا اللي هو اصلا اول فيديو اللي كنت كنهضر عليه هو عطاوني دابا. دونك هو هذا الفيديو. اذا هما عطاوني يعني الصلاحيه. اذا هنا غنرجع لهذا حتى هو هذا الفيديو هذا غندخل ليه. اذا كما من قبل اقوم بالاكتيفي تشاهدون. هنايا غندير التالي او سويفون. كنحاول باش ما نطولش عليكم ولكن اذا هنا نفس المعلومات لان هذا ما عنديش فيه هادشي. اذا غندير اوكان كونتيني نو ادابت. ندخل هنا كالعادي جدا ندير انفويي. اذا هو تقبل على ما اظن كما تشاهدون. اذا اصبح اخضر تشاهدون فين هو. اذا هو هذا هو اصبح اخضر. سأدخل إلى هذا الفيديو وهو تشاهدونه نموذج الفيديو القصير. هذا فيديو قصير سأدخل إليه. لتفعيل الدولار. إذا تشاهدون هو سأدخل إليه. سأقوم بتفعيل الدولار هكذا ثم هكذا نفس العملية. يعني أنه أنا قريت هادو اللي ما عنديش شي مشكل في هذا. دونك غنجي هنا هنايا غادي ندير هنا اوكان كونتوني نو ادابتي اوز انونسور. يعني ان كلشي. اذا غنجي غندير انفويي. حذاري من شي فيديو يكون فيه يعني كلمات يعني ديال تشير الى يعني كلمات تشير الى مثلا خارج عن الاطار. يعني كلمات مثلا بعض الكلمات غير مفهومة. هذا أنا لا أريد أن أقولها هنا لأنني قد تحسب علي. لكن احذروا. إذا سأدخل إلى هنا كما تشاهدون تقريبا تشاهدون الدولار بالأخضر. أكتيفي. يعني هناك طريقة أخرى. طريقة يعني طريقة يدوية. مثلا يكون عندنا فيديو طويل مثلا أكثر من 8 دقائق. مثلا سأذهب إلى هذا الفيديو الذي قمت الآن بتفعيل الدولار فيه وهو فيه 14 دقيقة. هو هذا الفيديو تشاهدون. سأدخل من هنا. شاهدوا معي سأدخل من هنا من القلم. إذا هنا لا مينياتير. إذا أردت أن تغير المينياتير يعني هنا يمكنك تحميل يعني مينياتير يعني صورة مطابقة للفيديو وتكون مطابقة للأحداث الموجودة في الفيديو لا تكون مختلفة عنه. إذا أنا أعطوني هم مثلا 3 صور هم تشاهدونهم. هذا الفيديو أنا اخترت هذه الصورة هي اخترتها. إذا أنا لا أريد أن أتكلم عن هنا لكن ما أريده هو الدولار. مثلا هنا سأدخل إلى الدولار. هذا هو الدولار يعني لأقوم بتفعيل الإشهار مانيالمو. يعني سأقوم هو يعني مفعل تشاهدونه هنا.
إذن تشاهدون فهو الدولار هنا يعني اكتيفي، يعني مفعل الدولار. إذا لو بغيت مثلا نزيد كندخل هنا مثلا باش نفعل مثلا الدولار، ندخل هنا مثلا يمكنني هنا يكون عندي الإشعار في البداية، بعد مثلا 3 دقائق أو 4 نديرو مثلا 5 دقائق يكون هناك إشعار آخر، هنا إشعار آخر وهنا إشعار آخر، يعني يمكن أن أضيف هذه الإشعارات يدوية. وهناك إشعار آخر تشاهدون هنا انرجستري. إذا تم ملؤه بالإشعارات بطريقة يدوية كما تشاهدون. إذا سأعود إلى الصفحة الرئيسية هنا، اسمحوا لي سأعود إلى هنا. إذا تشاهدون يعني جميع الدولار يعني بالأخضر، تشاهدونه بالأخضر كله اكتيفي مونيتيزاسيون ريستريكسيون اوكا. الحمد لله تم رجوع القناة. نتمنى لكم ما تطيحوش نتوما في هذا المشكل كاع ان شاء الله، وحاولوا تحترموا هذه القواعد سيرتو هادشي اللي قلت لكم انا دابا. اذا غندخل مثلا نسيت ماكنتش ندخل مباشر، مثلا هنا عندي الدولار غير مفعل، هنا سأفعله كما العادة اكتيفي سويفون. إذن كما العادة يعني جميع المعلومات سويفون. هنا هو تفاعل الدولار تشاهدون، هنا أيضا يعني سأفعله سويفون، يعني أن هنا فوتر هنا فوتر لوبار بورصة فيديو إيفالياسيون دوسون، يعني أفيشي لي مثلا هنا ندخل هذه أفيشي لي، أيضا كندخل كيعطيوني يعني هادو. إلا مثلا بغيت فوتر إيفالياسيون دونك هذا غندير واحد لو تيب دو إكزامان أنا بوغ لافو. فهمتي هنايا ندخل هنا كندير أكسيون، يعني الحركة ديالو ستكون عندك كل زاكسيون ديسپونيبل، يعني كتسمح لك باش يعني هنايا مكاينش المشكل، يعني أن هذه كتسمح لك باش ودائما كيجبدو عليا هاد 30 يوم الأخيرة بأنه كان عندي مشكل. دونك هادو أنا قريتهم، واش فيهم كراهية واش فيهم العنف واش فيهم إلى آخره، يعني لا داعي باش غندخلهم، لأن أنا عارف بلي راه هادشي مكيحرضش، مكاينش تحريض على العنف أو الكراهية أو ما جاور ذلك. إذا سأعود مثلا إلى هنا، مثلا هنا سوف تشاهدون نفس العملية كنقوم بها، يعني أوكان كونتوني نو أدابتي أوز أنونسور. عفوا الفيديو طويل شيئا ما، ولكن للضرورة أحكام، يعني ما نقدرش حبيت باش نوصل لكم كل صغيرة وكبيرة. يعني نشاهد ننتظر رجوع الشاشة، هي بدأت تعود هكذا. يعني نشاهد بقي لنا واحد هو هذا، سنقوم بأكتيفي سعيد أكتيفي أو تشغيل أو مثلا أكتيفي. إذا هنا سوينا دائما يسوي فيجيلون، يعني كن حذرا لهاد المسائل هادو. أنا ما عندي ما ندير بها لأنني عارف بلي ما عنديش شي محتوى ديال الكراهية أو غيره. هنا انفويي أو تقبل إن شاء الله، إن شاء الله تقبل كما تشاهدون. إذا إلى هنا أكون قد أنهيت يعني تفعيل الدولار بعدما تم استرداد يعني الأدسنس إلى القناة. جزيل الشكر واستسمح على طول الفيديو، شكرا لكم.